شوف لي امي كي دايرة ناضي. اوه piscine بصح هذا عثمان. شو الخوت راه كلشي ديال الكيطون، كلشي ديال الكيطون. شو شحال الناس تبارك الله. فوكم راه صياده باش تعرفوا. هنا حتى هي عين خارج من الماء بارد حتى، وكاين العين الاخرى الكبيرة اللي كيعمر منها كلشي راه هي تما ليه. واش الخوت ça va بخير هانين كلشي مزيان، نتمناو تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. حنايا دابا في واد لو، الصباح ضربنا 380 كيلومتر من المحمدية حتى لواد لو، عاد وصلنا لواد لو دابا. الوجهة ان شاء الله الشيفور سونزاري ما عطلناش. المهم الخوت حنايا دابا في واد لو شادين ان شاء الله الطريق لإفرطن. احنا جينا ناخذ واحد الطوايجين ان شاء الله، وغادي نتقداو داكشي اللي خاصنا وغادي نتوكلوا على الله. اول حاجة جينا نديرو غادي ناخذوا خضيره باش غادي نخلقوها ان شاء الله في التريب. كاين البصله وماطيش. عثمان اش داكشي تما؟ كاين البطاطا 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 ويزيد راك البطاطا، زيد تقيس البطاطا خويا. البطاطا كنقول لك وزيد تقشرها. على خنشه عمر ديال البطاطا وقال لك ما قادش. ما تقدش. واحد الدري صاحبي الله يذكرو بخير كنسلم عليك من هنا. دابا غناخذ ال dessert ان شاء الله، غنخلقوه باذن الله. اهم حاجة الخبز هاد الدراري. دابا الخوت بقى خاصنا الخبز الحامض مصير وغادي نقصدو ان شاء الله. اهم حاجة هاد ال vlog هذا خالي من الجراثيم، نقي، ما فيش zéro ديال العيار. عائلة تفرج فيه فين طوموبيل تحرك غادي يبان لكم. المهم اللي كاين غتشوفوا. الدجاج فين هو الدجاج؟ الدجاج خاصنا الدجاج. شوف ال coffre شحال عامر، شوف قال لك عاد بغاو يديروا هادشي في ال coffre. المهم هادشي راه ما خصوش يرجع، خصو يتكال. كدير اخويا؟ كندورو بهاد ال pièce هادي بالا مليحة. شحال قال لك ثمنه؟ قال لنا 50 ما بغاش. شحال عطيتيه؟ عطيتيه 40؟ 40 درهم. زيد نقص ليه شوية. عليك صافي قضى معاك؟ وعليك راه شي 5 دراهم لا عندك. بالصحة والراحة اخويا. وسفيان بصحة ال pièce الحر. علاش خاصني باش نبدل ومالك؟ اسوق شي خويا. ويلي ويلي ويلي. شوف شوف الله يرحم الوالدين. هي خدم هاي مول الباله، مول الباله رسميا. شوف الا كاع كيقدر يجبد. لا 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 لا. وبالنسبة خوت الطاكسيات اللي كيديو الافرطن هما هادو، هما هادو الطاكسيات راه كاينين في ال centre ديال واد لو حدا المسجد المركزي. المسجد المركزي راه هو ديك البلايصه، والطاكسيات هما هادو هما. Sick of living like I'm only ever giving so that I can take the praise. I got to speaking to the man at my door about how to change my ways. I found a reason in the seat of... أخيرا وصلنا. يا سلام، أول واد البدية ديالو هي هذه، ولكن قبل ما غنديرو والو غنمشيو نقصيو شي طوايجين شي حاجة نديبانيو بها. شدنا واحد الهيمري خطير، وعاد نرجعوا للطوموبيل نهزوا ال paquetage وغادي نقصدوا ديك الطريق راهي نيشان، نقلبوا على شي بلايصه ناضيه وغنتريبيو فيها ان شاء الله. مشينا داك المحل راه هو كيدير طوازن، ما لقينا حتى شي طاجين. دابا قررنا غادي نهزو الطوموبيل غادي نرجعوا واحد شوية في الطريق، بان لينا واحد خونا كيدير الطوازن غادي نقصيوه عاد غادي ندخلوا ان شاء الله. لحقاش فينا واحد ال mood ديال الجوع ما يمكنش. دابا راه شي 3:30 ولا 4. انا بعدا مازال ما ناعس كاع من البارح، مازال ما ناعس، وملي فطرنا في محمديه. يعني الهيمري ديال بصح. اش كتبان لكم في هاد l'affaire؟ انا ما كذبش عليك، كنعاني. سبابنا با يعطيه الخير، قال لك يا سيدي حكا والواد طواجن يكونوا واجدين، وجينا دابا انا لقينا الناس يلاه كينصبوا. يلا كينصبوا الطاجين، كاين طواجن اللي هو نصبوا طاجين نيش اخويا. والله العظيم واحد الهيمري ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. ماما حنا ضاربينها فتحه، سي سفيان عند الطوموبيل هابطه، ايوا غنضربوها في الطاحيه، راه مخرج الطوموبيل. واش غدير؟ ما عندنا ما نديرو، تمشينا شوية على رجلينا، الطوموبيل عندو حاضر، هاد البلايص هادو مكرفصين ديال بصح. المهم اللي غيجي وعنده الطوموبيل هابطة يرد بالو معاها، راه même pas واحد 300 متر. ناري خونا مشاو خلانا، ناري مشاو خلانا، ناري معلق علينا. كما قلت لكم واحد 300 متر ديال ال piste كتخلي الطوموبيل ديالك تما وكتوكل على الله كتمشي للواد. واو، واللي بغى يريح غير تما راه كاين كليسات تما، تريحه تما، الله يجعل البركة ناضيه، وليدات كيعوموا وانت تعوم وتخلقه وقطع الله يدير الخير. المهم الخوت لقينا فين ناكلو طويجين هنايا، غادي نقصيو وغادي نوريكم واحد الطاجين ناضي ان شاء الله. ولكن راه الهيمري ما الدراري كيسوفريو خويا، دبلنا والله الا دبلنا. عاد قال لك كانوا باغيين يهزوا. والله الا كشفت راه جيت سمر ما جيتش بحال. عاد الدراري كانوا باغيين يهزوا ال pactage والبصله ومطيشه والدجاج وغيضربوا شي نص ساعة على رجليهم، واحد الطاجين عاد غينصبوا الطاجين. وفي الاخر بغيت يطلق عليكم ويقول لكم journée inoubliable. inoubliable، هادشي اللي كاين اخوتي، العذاب ثم العذاب ثم العذاب. ما الطويجنات وجدوا، ويلي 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 ويلي. الفلاحين نقية دراري خويا، فين غادي اخويا؟ فين؟ يد الفلاحين نقية. ديوان مشى اخويا. تهلا والهيمري الخوت، باش عجبوني الدراري تبارك الله، ما كانش فيهم الجوع. زومي لي انا، زومي لي انا. والو. النعمة اللي كانت. النعمة ما بقاتش. 2 دقائق. بنادم ما ياكلش. بريمو مازال المناظر. هبطوا في ال pactage ديالنا باش غادي نتوكلوا على الله. ناكل اكثر من الحوايج. الله العظيم. شو لا صا قداش. اخيرا الرحلة غادي تبدا. حطينا الطوموبيل راي لهيه، عندك فين تحط الطوموبيل ديالك هنا، كاين العساس تما 10 دراهم النهار كتدور معاه، كتخلي الطوموبيل ديالك تما وكتوكل على الله. حنا الخوت هزينا ال pactage، ان شاء الله اللهم بارك شحال ديال ال pactage. واو، وغادي نتوكلوا على الله، غادي ندخلوا مع ديك الدخلة رايه وغادي نتريبي واحد اليومين ان شاء الله، غنحاولوا نخلقوها فيها، نشوفوا كاع داكشي اللي خصو يتشاف، نديروا كاع les activités اللي خصو يداروا. المهم خليكم معنا في الطريق خوت. واحد القضية، راه اللي بغى يجيب عائلته ويجي هنايا راه يمكن انه يحط غير الطوموبيل هنا، كاين التشابولات هادو راه كيتكراو وتريح واش خلقها مع راسك هنا. المهم حنا ضروري الدراري، ضروري ضروري. المهم حنا ان شاء الله قررنا. ناري الميكا طاحت تفرقعات، شو على حال. واه، المهم حنا قررنا ان شاء الله غادي ندخلوا لداخل وغادي نخلقوا لداخل. تقولبنا في حاجة وحده، جبنا معنا ميكات كيتقطعوا، خاصنا normalement نجيبو معنا بحال هادي الهاز عثمان tranquille، بحال هذيك راهي قاصحين شوية شادين في راسهم، ناضين هذوك ناضين. دابا بخير، عندنا شوية ديال الثقل، كاين الثقل وغادي نغرقو مزيان ان شاء الله. غنمشيو مع داك مع الواد نيشان حتى غنلقاو شي بلايصه اللي خاوية وناضيه وغادي نريحو فيها ان شاء الله. كتم غادي كتلقى قنيطرات بحال هادو باش كتمشى فوق منه. هات يا سلام، وينا يلا ما بارك. وكاين هاد التشابولات هادو راه كيتكراو، اللي بغى يكريهم راه يكريهم، يريح فيهم، يطونتي فيهم ولا يجلس فيهم اللي عجبو. صراحة اجواء زوينة، الناس مطونتين ها هما غير في البديه، واللي بغى يغرق شوية بحالنا يغرق، يبعد من البنات. ال plan الخوت هو حنا دابا غير غاديين، ما عندناش بلاصة محددة غاديين لها، يعني كنقلبوا على بلاصة يكون فيها الماء و même temps خاوية، هي فين غنريحو. كايناش زعما شي بلاصة exacte هي اللي غادي لها، جنب الواد كامل ناضي وفين ما ريحتي مزيان. دابا تقريبا شي 4 ولا مع 4:30، وانا والله حتى مازال فايق من البارح، مازال ما نعستش. حتى واحد العذاب ما يمكنش، ولكن ما فاكينش. وانا جاي بانوا لي كاينين الحوانت ديال صحاب المنطقة هنايا، ما فيها باس تعاونوا معاهم وتاخذوا من عندهم داكشي اللي خاصكم. ولا بقات خاصاكم شي حاجة واخا زايدة درهم 2 دراهم 3 دراهم، ولكن هانيه ما فيها باس تعاونوا معاهم، راه تا هما مساكن كيخدموا غير فهاد les périodes، حتى هما ما فيها باس. One more wine, one more whiskey, and we just kept the car in park. خوت اخيرا وصلنا للبلايصه اللي نطونتيو فيها، تحت هاد الشجرة ديال الخروب. ها هو كي installer كريسي، حطينا ال bagage، الواد راه هو، انستاليو مسائل نرتاحو شوية، نقادو les tentes وحنا معاكم. انا ال coin هذا راه بان ليا زوين، والعين راه غتمشي تهز، غندبرو على قرعه ديال 5 يطرو، نحاول ندبرو على شي. كيحاول يقنعنا باش نجلسو هنا زعما، جلسنا. شوف والله شي من ناحية الجلسة هنا ما تلقاش معنا مشكل، جلسنا حنا زوينة، حنا كنفكروا ال tente نوض نصايبو، غنرتاحو شي شوية. صاحبي كيقنع فينا مسكين. هو جبد الباله ديالو ويخدمها ضروري. لا شوف قلت لك يخدم. هادشي ديك اللعيبة راه مقاده ديال الطاجين، ضروري غادي حيدها وعاود يحفرها وعاود يقاد، وباش يحل باش يقاد او يقاد فيها. Hit my head on the concrete back in high school. Knocked out cold, but I still remember it so well. Had my first dance and my first heartbreak. اخيرا قدينا الكريسه ديالنا، غنوريها لكم كي دايرة ناضيه. اما الكريسيات les tentes، tente ديال سفيان، tente ديالي، tente عثمان، نور الدين مازال كيقاد tente ديالو. بعد ما قادينا les tentes ديالنا اللي قلنا المسائل، غادي نهبطو نشوفو الماء كي داير. واحد العيا ما يمكنش، انا والله مازال ما ناعس. دابا تقريبا 6 ديال العشية، ها هي 6 ديال العشية، والله ما ناعس بالله من البارح، اكثر من 24 ساعة بلا نعاس، ولكن هانيه. المهم مستمتعين خارقين، ها الجو زوين، واخا عيينا شوية الطريق و العيا ديال الطريق والعيا ديال الهازين الصيكان في ظهرنا، المهم خالقينا وصافي. المهم هو نهبطوا للواد دابا نوري لكم كي داير وتشوفوا معايا الاجواء كي دايرة. تشوف لي امي كي دايرة ناضيه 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 ناضيه. كاين الحوت كيعوم، شوية غنهبط القصبة وغادي نهبط نصيدو ان شاء الله شي حوتات وغنديرهم للدراري في الطاجين، لحقاش الدجاج اللي جبنا راه خسر لينا ضاع، يعني الحوت هو الحل. خوكم راه صياده باش تعرفوا، كان عمرني صيدت في الواد اول مرة. حاولوا نجربوا هاد اللعيبة كي دايرة. دابا السبيب اللي عمرو صيد، السبيب كندخلوه في هاد الخراسي هذا. السبيب راه عندي غليط شوية، كنت كنصيد به في واحد القصبة كبيرة، ولكن ماشي مشكل، حنا غادي نشدو ستو. الفرشيه ها هي مزيان، هاد الفرشيه اللي صيدت بالليل غندير لها starlight. حنا سدينا الفرشيه صافي، من حزمنا الصناره قديناها هي، نلصقو ديك خوريدور اللي درنا. صافي الامور ناضيه دابا. طريق الخبز اللي غندير شوف ها هو نديرو في الصناره، ها هو صافي نلوحوه هنا في الجنب. تلقاه خنز. وعليكم السلام. وهادشي اللي بان ليا. حاولنا نصيدوا الاسماك ولكن راه عرفتي الخبز مع كديرو كيتفرتت دغيا كيمشي. والحوت كاين داك الحوت الصغير، الحوت الكبير ما كيزعمش على الخبز. المهم هاد l'affaire اخوتي ديال الصيده ما صدقحتش. صباح الخير الخوت، نهار الثاني يلا فقنا من الناس بزاف الكيطون. حنا غادي نحلو ونشوفو المنظر كي داير هاد الصباح. هذا الصباح صباح الخير الخوت. الله يا عاد فقنا، اجواء واعرة ناضيه. نهبطو نديرو دويره حدا الواد، شوفوا الاجواء كي دايرة. كرا واحد النعسه ما يمكنش. عرفتي انا الخوت ما مناعش شي 38 ساعة ولا ما عرفت. طحت البارح KO، طحت KO، ولكن اليوم فايق en forme ناضي. اليوم غادي نخلقوه مجموعين ان شاء الله باذن الله. هبطوا للواد نشوفوا كي صابح. اجواء كتبان زوينة هاد الصباح. تعرف فقت بالليل درت واحد التصاور، دابا نخليهم ليكم هنا. هما شوف كي دايرين، ميمكنش واحد ال style ديال النجوم مع السما مع هربانين. شو الخوت راه كلشي مقيطن. شو الخوت راه كلشي ديال القيطون، كلشي ديال القيطون. شو شحال الناس تبارك الله، اجواء واعرة. الواد الخوت راه فيه الحوت. هو انا ما صعيت حتى حوت البارح، بقيت مضارب مع داك الحوت كيبقى ياكل ليا الخبز وكيمشي. كاين الحوت صغير، داك الكبير ما بانش ليا زعما. يا سلام تما الخوت، اللهم بارك. نغسلو وجهنا وغنبداو نهارنا ان شاء الله باذن الله. باردة مكلاصيه، واو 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 ما مكلاص. الخوت للحوت هو حدايا كيجي يلعب هنا. غادي نمشيو نشوفو بلا الفطور، نصاوبو الفطور ديالنا. ما عرفتش مازال الخبز من البارح ولا ما بقاش. انا راه نعست وخليت الدراري طاحت KO. صوبوا واحد البراد اتاي، كاين واحد بيمو غنفطرو بيه. المهم غنديبانيو راسنا وصافي. نوريكم احسن طريقه تصوب بالبراد ديال الاتاي ناضي. كتخوي الماء هكا، كتسد القرعة، كتحط القرعة، كتجيب اتاي والسكر بحال ما هكا، ما بارد اتاي شعره كيبغي يتطلق في الماء بارد. احسن méthode هي هادي، ما بارد. تروح ليه السكر دابا. صح دابا البراد واجد باش يتحط فوق البوطه. نسيت تشعل عليه العافية في الاول. خوت حنا دابا قلنا لكم ال méthode، وهذا قال لك تتشعل العافية في الاول. دابا هذا ما عارفش ال méthode. انا خصني ديما ندير مع هذا ما عارفش ال méthode، هذا ما عارفش ال méthode. نور الدين عطاني واحد العشوب غنديرهم في البراد. هما تا هما غيطلعوا ناضيين. نعم سيدي، كاين فطور البرية. البيض كي 10 د البيضات. سير سير ابو سير سير سير. كيهضروا وكيتكلموا كيدويو على راسهم. على شوية ديال التويمات. دير قاد الطاجين كرا كاين الميل. سير توكل على الله، توكل على الله. بارك بيضات بيض صاي ما كاين صاي عشمان كاين كورينجي لا هو. ويلي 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 عندك كبر طيح لينا البيض في الارض. شوف البيضات كيدويو على راسهم. سد عليهم الطاجين. الله يدير الخير. سير اخي نور الدين، سير سير الله معاك سير. ويلي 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 حلي برد حلي برد. واو تشوي على بيض، طاجين ديال البيض. دراري l'option راه ما داش في الخبز، عملية الاشباع راه ما كايناش. كيتحطوا اليدين بزاف كتكون البركة. لا نقرا لكم واحد اللعيبة عليها غادي تشبعوا كامل. اخونا عندو بونقشه. واش تا كتكريسي؟ لا حيت هذا كيكون كيكريسي. ويلي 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 ويلي. الشاب العظيم. والله يا راني ركب هذيك. جات الوقيته نمشيو نعمرو الماء، تقاد لينا الماء. غادي نمشيو حتى للعين دابا، واحد العين ناضي اللهم بارك، مشينا لها البارح خارجه منه من بين واحد الحجر وبارده مكلاصيه ناضي. حتى ديك البلاصة راهي اللي تما، وحنايا la tente ديالنا ورا هاد العيبه هادي. المقاتلة لابسه الشو. شو واحد موار خوت كيديرش. واو شي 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 كاين الحوت، حوت المصافي. كاين حتى واحد ببوش، ها هو واحد ببوش صغير ديال الماء. ومازالين غاديين كنقربنا للعين. راهي هي هذيك اللي هي راهي. بقى هاد شوية الماء ندخلو فيه وغادي نخرجو من ليه وحنا في العين. حنا نتبعو الدري هذا هو، والعين هي هذيك راهي. الشرخوت دابا هذه حتى هي عين، ها هي راه خارج من الماء، هذه حتى هي عين خارج من الماء بارد. حتى هي هذه، هذا الماء اللي خارج هنا راه بارد مكلاصي. وكاين العين الاخرى الكبيرة اللي كيعمر منا كلشي راه هي تما ليه. خوش وصلنا للعين اخيرا. العين سميتها عين اغبوله. يا دي اللهم بارك تبارك الله. شوف غادي نشربوا الماء direct من العين. اللهم بارك. ها هي خارجه. يا سلام، نشرب واحد الكويس بارد. يلا خارج من العين. بسم الله. ناضي اللهم بارك بارد. المهم الخوت حدا العين راه هو تما، هذا راه حانوت. احنا تقدينا من عنده الخبز، عنده الزيت، عنده المناضه، عنده كلشي. اي حاجة احتاجيتيها غادي تلقاها عنده. واخا الثمن كيكون زايد درهم، 2 دراهم، 3 دراهم، ولكن هاني. راه شوف فين حنايا، شوف الجبال باش تلقى الخبز والمناضه داكشي اللي خاصك هانيه تعاون معاهم في سبيل الله، ماشي مشكل. When you speak your mind, it's like you're dipping your toes in the water. You hold me close as you hold me to reason. And you're coming in slow while you say. جات الوقيته اللي غنضربو بواحد العومه. يا سلام، واحد المية ناضيه اللهم بارك. ها هي زيت ال GoPro، زيت توبا. يلا نضربو شي عومه مجموعين ان شاء الله. المية خطيرة خطيرة. انا مازال ما عمت، البارح ما عمتش، ولكن اليوم غنضربها بعومه ناضيه ومقلاصي مقلاصي، ولكن راه مويه صفاوه. شوف شوف شوف. شوف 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 على صفاوه. يا سلام ما يمكنش. Woke up here again. It's been years, but this feels like it's just beginning. Here you are. ما ديروش على التشعكيكه، ولكن جات الوقيته اللي غادي نمشيو واحد البلاصة حتى هي ناضيه. جاو عندنا واحد الدراري قال لك واحد البلايصه دايرة بحال شي piscine، حنا غادي نمشيو لها غادي نكتشفوها كي دايرة. ما قريباش، بعيدة تقريبا شي 25 دقيقة على رجلينا. شوف فين غاديين، شوف فين غاديين، ها وسط الجبال وسط الواد وغاديين. يا سلام اجواء زوينة الصراحة. الطريق ديالها هذيك العين اللي وريتكم وكتزيد تمشي نيشان. المهم حنا غاديين في الطريق وكنكتشفوا وكنشوفوا ال plan كي داير. اخيرا وصلنا. شوف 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 الخوت، شوف شوف لي اللهم بارك. اوه ترى piscine بصح هذا عثمان، piscine اخويا piscine. اش بالك اخي عثمان؟ ياك ضروري. شوف لي اللهم بارك، شوف لي اللهم بارك. يلا يلا نعوم يلا. Bags packed, things are moving fast, heading west on I-10, leaving Arizona. No catch, never looking back, but I think that I can see where I'm going. Suitcase living miles away, I haven't showered in days. Focus, ain't no time to waste. المهم وقفنا في واحد البلايصه ونسينا واحد القرعة د الماء ديالنا ولقينا الدراري هما الله يعطيهم الصحة مخبينا لينا. الله يرحم لكم الوالدين الدراري. منين نتوما؟ منين؟ مشرفين. انا محمديه. مشرفين الدراري، بصحتكم، شكرا بزاف. ها الله يحفظك، شكرا الله يحفظك. ولكن الدراري ناضين، تشوف لي اللهم بارك الدراري، تشوف لي تا والله تشوف الدراري. هات قرقع دور جيجي، هات وا وليدي ياك اللوز القرقاع تا ولا pâtes كيتسلقوا maïs sauce béchamel. بصحتكم الدراري، بصحتكم، الله يعطيكم الصحة، شكرا. هادي مريح معنا ما عرفناش علاش. فين هو؟ ناضي كاين الوداد يا خويا، ناضي الله يعطيك الصحة. هاني كلشي بحال بحال، هادشي اللي كاين. خوت صباح الخير الخوت، نهار الثالث ديالنا هنايا. هادشي راه واحد الجو واعر اللهم بارك. بوحدي اللي فايق، الدراري مازال ناعسين هما طايحين كا تي راه شي 7:30 ديال الصباح. جو اللهم بارك ناضي. نهار الاخر ديالنا هذا غادي نفطرو، نجمعو باكاجنا وغادي نرجعو بحالنا. غادي نهبط نشوف الواد كي صابح الصباح، راه كيكون المنظر زوين ناضي اللهم بارك، اجواء واعرة الصراحة. خوت بغيت نقول لكم واحد القضية ديال اللي هنا، هاد الشابوله اللي كتشوفو هنايا هادي راه طواليط، يعني تقدر الحاجة ديالك غير هنايا، كتعمر غير الماء من الواد كتجي هنايا تقضي غراضك. طواليط راه مريقله ناضي صراحة، بلايصه جلسنا فيها واعرة واعرة. شوف الخوت الناس راه مزال ناعسين، مزال ناعسين. تقريبا بوحدي اللي فايق، كاين شي وحدين فايقين ولكن داكشي قليل. شوفوا الواد على الصباح كي داير، شوف لي اللهم بارك على الجمال. شوف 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 دابا هادشي واش ما تفيقش لي مع الصباح؟ ها قول لي واش ما تفيقش لي بكري؟ اللهم بارك. شوف ناضي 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 ناضي. احسن فايقه في حياتي هي هاد الفايقه ديال هاد الصباح هذا. شوف لي اللهم بارك، مراية تبارك الله، حوت كيعوم. خوت رباح صيدت واحد الحوته نوريها لكم هنايا، الدراري شدوا فيا مزيان طلعوها عليا، ولكن المهم شدينا حوته بعدا. اجواء واعرة، اجواء هربانه، ان شاء الله اللهم بارك. الجبل عاوتاني كي داير، الصراحة التريب زايد نغزه، زايد نغزه، كترتاح فيه ديال بصح، النفسية كترتاح، تولي بخير اللهم بارك. وهنا اخوت كيسالي vlog ديالنا، كنقول لكم الله يعاونكم، نشوفكم vlog اخر ان شاء الله. Peace، الله يعاونكم. Hell hath no fury like a woman scorned. I've been mistreated, betrayed since I was born. I won't be your doormat anymore. Hell hath no fury like a woman.